قصص النبي المصطفى حلو جميل، فيه المواعظ والهدى أدب أصيل، من كل زهر ناضر ثمر ذليل، قول فصيح واضح حكم تسيل. وازداد فضل الله عليهم لدرجة أن حدائقهم كانت جميلة وكبيرة ومتواصلة، ومن كثرة الحدائق لم يصبح هناك طرق بين القرى والبلاد، فقد أصبح الشجر كثير والثمر غزير، حتى أن المرأة كانت تخرج من بيتها وتسير في الطريق فتتساقط الثمار في الإناء حتى يمتلئ من غير أن تمس الشجر. حتى الفئران والحيات والبعوض قد فرت من هذه الأرض. سبحان الله، إن حياتهم كانت جميلة ومريحة. سيدي، لقد أصبح الناس في نعمة عظيمة ورخاء كبير. هذا حسن. ولكن يا سيدي. ولكن ماذا أيها الوزير؟ ولكن يا سيدي، هذه النعم أصابتهم بالترف والرفاهية في العيش، وانشغلوا بالملذات، ونسوا ذكر الله وشكره، وأهملوا في عبادتهم. حقا؟ نعم يا سيدي، واستمع لما يقولون. إني قد سئمت العيش في هذه النعم وفي هذا اليسر من العيش. نعم، وأنا أيضا. كل شيء عندنا سهل ويسير، العمل سهل والطعام كثير ولذيذ، والحياة كلها طرف ورفاهية. نريد أن نغير هذه الحياة الناعمة، ونريد أسفارا بعيدة وطرقا وعرة، غير هذه الطرق الآمنة المطمئنة. وهل هناك أحد يكره النعمة ويحب المشقة؟ إذا نسي العبد ربه فسوف ينسى مصلحته أيضا. سبحان الله، ما أكرم الله مع خلقه ومع غفلة الخلق عنه. نعم يا أبنائي، ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وماذا حدث بعد ذلك يا عم؟ لقد كسر سد الماء الضخم، وسال الماء على قوم سبأ بغزارة، فتلفت الأشجار، وهدمت البيوت، وخربت القرى، وفسدت الطرق، وأصبح حالهم كما ترون. أرأيتم؟ لقد ذهب كل شيء، أتلفت الثمار، وجفت الأشجار، وانهدمت منازلنا، وذللنا بعد عز، وافتقرنا بعد غنى. ألم يكن هذا ما طلبناه؟ ألم نكن نقول نريد أن نعيش حياة فيها مشقة، ونريد أن نسافر ونتعب في أسفارنا؟ نحن أنزل الله علينا نعمه فما حفظناها، وأكثر علينا كرمه فما راعيناه، وهذه نتيجة أعمالنا، فالجزاء من جنس العمل. وهكذا يا أبنائي أصبح قوم سبأ أحاديث يتحدث الناس عنها، كيف أن هناءهم تحول إلى شقاء، وكيف أن سعادتهم تحولت إلى عناء، كل هذا بترك شكر الله على نعمه. سوف نشكر الله على نعمه يا عم. نعم يا أبنائي، فإن الشكر يزيد النعم. وإلى حلقة قادمة إن شاء الله عز وجل، أستودعكم الله. قصص النبي المصطفى حلو جميل، فيه المواعظ والهدى أدب أصيل، من كل زهر ناضر ثمر ذليل، قول فصيح واضح حكم تسيل، رجل سقى كلبا فنال ثوابه، واستوجب الغفران بالرب الجميل، وثلاثة